البنات، كي راكم؟ ان شاء الله كاع تكونوا بخير، تكون صحتكم غاية وتكونوا لاباس عليكم. اليوم قلت ندير لكم واحد ال mini vlog، غادي ندير طاكوس للعشاء. قلت علاه ما نبارطاجيش معاكم. كيما كنتو تشوفوا صوالحي كاع راهم واجدين قدامي. عندي الطاكوس، راه عندي الفرماج تاعنا، عندي les sauces، عندي sauce barbecue، عندي sauce mayonnaise، عندي sauce algérienne، وعندي كاتشب. ودرت الدجاج تاعي، ها هو الدجاج تاعي، ودرت البطاطا تاعي. واي ندير معاكم هذا ال mini vlog تاع الطاكوس. بسم الله على بركة الله. اذا ها هما les sauces تاوعي واجدين، البطاطا تاعي واجدة، خبز التورتيلا تاعي راه واجد. اذا نبدا الحبة الاولى. اذا نحط كاتشب، نزيد باربيكيو، نزيد sauce algérienne، ونزيد المايونيز. إذن نخلط هنايا. هكا نجيب البطاطا تاعي، ونزيد اللحم تاعي، نزيد الفرماج، هو بعدين نبلع هكا. وها هي الحبة تاعي، نبريسيها في ال panineuse، واللي ما عندهاش panineuse دير المقله تبريسيها عادي. ها هي الحبة الاولى. نزيد معكم حبه واحدة اخرى، حشا خفيف. ضلي تخمي شديري في الحشا، تكوني عيانه ديري حشا خفيف كيما هكا، والصحة والراحة كاع الحبوباتي. اذا نحط البطاطا، نزيد اللحم تاعي، كي نكون عيانه نشري يا طاكوس يا ندير الهمبرغر، نشريه داك يدير 11000 6 حبات. ايوا ورانا تعشينا ومصحتنا. ندير الفرماج تاعي. هكا. ها هي الحبة تاعنا، نكملهم كاع ونوريكم كيفاش غادي نحطه في صحن التقديم. اذا حبوباتي كما كنتو تشوفوا هاني طيبت الطاكوس تاعي، شوفوا هكا الحبات تاعي طيبتهم وشهيتكم في الجنة، وان شاء الله تكون خفيفة ظريفة عليكم هذا ال mini vlog تاع عشاء خفيف. ونقول لكم ان شاء الله نتلاقوا في فيديو اخر باذن الله، وما تنسونيش ب j'aime و commentaire الشباب كيما نتوما، وما تنسوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد. اذا نقول لكم نحبكم ونموت عليكم، وانتم حبوباتي اللي نبغيهم، وانتم عائلتي الثانية. نتلاقوا في فيديو اخر ان شاء الله، والى ذلك الحين bye bye حبوباتي.